هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. إذا كنت تواجه مشكلة في بطارية جهاز لينوفو يوكي 920 فأنت في المكان الصحيح. هنا سنشرح لك كيفية استبدال البطارية خطوة بخطوة. أولاً، تأكد من أن جهازك مغلق تماماً ومفصول عن مصدر الطاقة. بعد ذلك، قم بإزالة المسامير الموجودة في الجزء السفلي من الجهاز باستخدام مفك مناسب. كن حذراً عند فتح الغطاء حتى لا تتلف أي من الأجزاء الداخلية. بعد فتح الغطاء، تحقق من موضع البطارية. ستجد عادة أسلاك البطارية موصولة باللوحة الأم. اتبع الخطوات التالية لفصل البطارية. قم بفك البراغي التي تثبت البطارية في مكانها، ثم افصل الموصل بعناية. الخطوة التالية هي الحصول على بطارية جديدة. يفضل استخدام بطارية أصلية أو بديلة موثوقة لضمان أداء جيد للجهاز. يمكنك العثور على البطاريات المناسبة عبر الإنترنت أو من متاجر الإلكترونيات المحلية. بعد الحصول على البطارية الجديدة، قم بتوصيلها بنفس الطريقة التي تم بها فصل البطارية القديمة. تأكد من أن جميع التوصيلات محكمة. ثم أعد تثبيت البراغي وأغلق الغطاء بإحكام. الآن، قبل تشغيل الجهاز، من المهم التأكد من أن كل شيء في مكانه. افحص الجوانب للتأكد من عدم وجود أي قطع غير موصلة أو مسامير غير مثبتة. بعد ذلك، قم بتشغيل الجهاز وتحقق من أن البطارية تعمل بشكل صحيح. ينبغي أن ترى مؤشر الشحن يظهر على الشاشة. إذا واجهت أي مشاكل أثناء العملية، يمكنك الاستفادة من خدماتنا. نقدم تشخيصا مجانيا لمشاكل البطارية، كما نوفر خدمة الاستلام من المنزل. كل ما عليك فعله هو الاتصال بنا، وسنقوم بترتيب استلام الجهاز في الوقت الذي يناسبك. قبل أي إصلاح، سنقوم بتقدير التكلفة بدقة حتى تكون على علم بكل التفاصيل المالية. نحن نحرص على تقديم أفضل خدمة ممكنة لعملائنا، ونسعى لضمان رضاك التام. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.